حياك الله، حياك الله حبيبي. ابو نور، انت تدري اغرب واحد اللي حبيبي الغالي. محتاج كم فلس مطلوب؟ خدمتك. تعرف الاوضاع. أيوة. كذي كذي كان دزيت هذا ابنك الصغير. اخوي. معود، عفو عليك. الله يرحم. هذا ابنك الصغير دزه ولا تعب روحك. الله وعدك، الله وعدك. كذي قد محتاج حق. والله محتاج 50,000. عم صديق كذي طيب الوفاء. الله يرحم. هاي 50. الله وعدك. الله على والديك. حياك الله. ما قصرت. اهلا وسهلا حبيبي الغالي، مرحبا. شلونكم؟ شو اخباركم؟ حبيبي علاوي، الله يحفظك. اهلا. هلا بالنور. حياك الله اخوي الغالي، شلونك؟ شلونك؟ السلام عليكم. السلام سلام سلام. حياك الله، مساك الله بالخير يا ابو نور، والله مشتاقين. الله على والديك، اشتاقت لك العافيه. ما شفتكم منا من الباب، قلت هذول ما قاعد صار فتره ما شايف. اي والله احنا ما نجي لان دوام صباح ببغداد، انا ببغداد، وسام بالرميله يداوم، حظنا طايح عشان. بالذهبيه مو وسام؟ اي وبدأ يتعين. شوف الحمد لله والشكر. انت وين؟ شو الاخبار؟ والله مشتاق لك. اي والله. كافحت الغالي. انت اخ عزيز عليك. الله يستر عليك، اخ عزيز انت علينا. اليوم اللواء ايش سوينا؟ عشان قصبناهم وشو. والله كفو معدلين، والله انت واحد من الله على والدك. ونور، انت خاف جاي محتاج شيء. والله والدك. والله العظيم فلوس وقفوا، احنا حاضرين. كفو كفو كفو. تحتاج احنا خدمتك، موجودين. اشكركم، جزاكم الله خير. لا والله شفتكم منا قلت سلم عليكم. صار هلا كل خطوه الف. يا الله، خذوا راحتكم، خذوا راحتكم. الله ابو نور. هلا وسهلا، اهلا وسهلا، هلا بيك. زين ما هو انتم شنو وياه؟ ماكو. سوى بي فلك ذاك يوم علاوي، خاف ما تدري. سوى بي فلك واحد. سوى. انا عندي كم فلس؟ اجى دق الباب علي، انا محتاج فلوس، قلت له صار صار 3 اشهر الخضراء. حتى انا. لا صدق. بس صدق. هذا قاضي عمره بس جدي. اوه ما يجتني هالبلوه هاي. قلت الله يفرجها. الو، لا والله يساعدك، شلونك؟ اقول لك اخوي محتاج كم فلس والله. اي والله بدي حالي صارت عندي هسه. ها اخوي، لا ها هي اخوي، ها هي، مشكور مشكور، جزاك الله خير. هذول الولد قاعدين والله ماكو غيرهم، هم اللي يشيلوني اليوم شيل. انا اتمشى عليهم. شو ما عرفته؟ والله ذاك اليوم محتاج فلوس، بس دقيت الباب اي طال. هذا ما اتوقع من عنده انه عنده مصلحه وياك. والله ما ادري. والله العظيم احنا كنا قبل لا نداوم احنا نطلبه هواي. كنا نروح له ما يخطر 4 دينار. لا والله بس قلت له. اي والله انا تعجبت يعني. اول حلو بي شنو؟ يجيك يسوي روحه مهموم، يسوي روحه يكسر إيه، الخاطر. فد شيء محتاج كلش. والله العظيم ما اتوقع من عنده. السلام عليكم. شنو ماكو شيء؟ سالمين. شكو ايش فيك؟ قول. ماكو شيء. ما ادري كيف. لا والله حسين ما شلون؟ عندك كم فلس الطهيه؟ فلوس. تصديق يكسر خاطر ما تشوف. عمك راس 4000 ما يرجع لك. عرفت وادي. يا الله. ها لا. وين رايح؟ ترخص والله. بعد وقت؟ حياك الله. حياك الله، كل الهلا بيك، اهلا وسهلا.